الديمقراطية. درسنا اليوم عن الديمقراطية، واليوم راح نسوي تجربة عملية هنا بالصف. كل طالب من عندكم راح يقوم يكتب هنا على السبورة، راح يكتب رأيه بيه كل ديمقراطية وشفافية. يلا بابا قوم انت اول طالب، اكتب رأيك هنا بيه على السبورة. اكتب هنا لا تخاف. حط هاي هنا، حطها، رجعها مكانها. عافية عليك، عافية عليك حبيبي. سبع. شوفوا هاي الديمقراطية، ما خاف، قام كتب رأيه. يلا ابني، يلا ابني مؤمل، قوم اكتب رأيك بيها بكل صراحة، بكل صراحة. خليها رجعها مكانها. عافية عليك، عافية عليك ابني. شوفوا هاي الديمقراطية، عبر برأيه بكل صراحة. يلا ابني، يلا انت هم قوم اكتب، عبر برأيك بكل صراحة مثل أصدقائك. يلا حبيبي، عافية، عافية ابني، عافية، عافية. رجع هذا مكانه، رجع هذا مكانه. يلا ارجع، ارجع ابني مكانك. الله الله، هاي الديمقراطية كافي عليكم كلش هواي، الديمقراطية زايدة صارت كلش كافي. هسه انتم كل واحد من عندكم قام هنا على السبورة، ما شاء الله عليكم، كل واحد كتب رأيه بكل صراحة، كل صراحة. قلت لكم شي اني قمت عبرت عن رأيك. انت ابني حبيبي وليدي، هذا رأيك ضيع مستقبلك حبيبي، انتهى. هسه انت يعني بعد ما تنجح عندي نهائيا. يعني انا ما فهم بالدرس، يعني شنو قصدك حبيبي؟ يعني انا ما افتهم؟ انا ما افتهم، هاي معناها. هسه انتم هواي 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 طلاب، انا شلون افهمكم؟ لو انتم كل واحد هيك حباب لامين على الف الف كان ساعدتوني وساعدتوا نفسكم، كان قدرت اشرح لكم اني بطيب خاطر. بعدين انت ابني ماخذ يمي خصوصي؟ ما ماخذ خصوصي، انا من اجي يمكم بالبيت اقعد يجيبوا لي كيك، يجيبوا لي العصير، واذا طابخين همين اتغدى اتعشى، راح يفرق الموضوع. هذا رايك كان المفروض يا ابني يا حبيبي تقوله ورا ما انطيك الخصوصي. انت ابني مؤمل، الطالب اللي تشد وياه ما تنجحه. انا هاي الخصلة فعلا موجودة بي، انا اعترف، بس اني اتاسف لك، يعني السنة ما راح ابدل هاي الطبيعة، راح ارسبك وراح اشد وياك، وسنة اللخ احاول ما اشد وياك. حبيب قلبي انت بالنسبة لك السنة تقدر تنسى هذا الموضوع، ماكو نجاح. okay حبيبي؟ بدوي قلبك. اما انت الله، انت تاذي من تقتلني ابني. انا اكتلك على مود مصلحتك، انا اكتلك خاطر تكون افضل. الكتل هو احد اهم الوسائل التعليمية ابني حبيبي. يعني اني اذا ما اشيلك فلقه واكسر لك رجليك دماغك ما ينفتح حبيبي. اني اذا ما انطيك رجلك وانت طالع منا من الصف شايل رجلك يجاوب عطك وانت طالع حبيب قلبي، شلون يصير براسك حظ؟ اذا مو اصدقائك يقومون هنا يدورون على سنونك يلموهن من الصف، شلون راح تتقدم مستواك العلمي؟ ما يصير، ما يصير. هاي طريقه، هذا اسلوب، انا هذا اسلوبي حبيب قلبي. بعدين شلون تقولون ماكو ديمقراطية حبايب قلبي؟ فدوى لعينكم، انا عندي عوده سوداء وعوده حمراء. من اجي اقول لك راح اكتلك، اختار السوداء لو الحمراء، اقول لك لو ما اقول لك، يعني اخليكم تختارون. يعني شوفوا حبايب قلبي، اكو ديمقراطية تبلون علي. بالنسبة للطلاب اللي قاعدين بالاخير اللي ما قاموا على السبوره وعبروا عن رايهم وخافوا، راح انطيهم كل واحد 10 درجات على المعدل. حبايب قلبي فدوى لعينكم. الله الله مع الديمقراطية، كلها تردد ورايا: الديمقراطية، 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 الديمقراطية.